السلام عليكم. اليوم كتواجدوا في المنتزه السياحي ديال اقشور، اقليم شفشاون، اللي هو ال parc national تالاسنطال، la région de شفشاون. الحمد لله عندنا واحد الاستقبال هائل اللي كنعرفوا بالاكل المحلي ديال البلاد. شكرا للساكنه المحليه، ابن الساكنة المحلية سي عبد القادر التاويل، اللي هو من عائلة صراحة الله، هادو هما الدبلوماسيين ديال البلاد. في اطار التعليمات السامية ديال صاحب الجلاله الملك محمد السادس حفظه الله ونصره الله. هنا كنعرفوا بان بلادنا سفراء الوطن، هادو هما سفراء الوطن، الحمد لله، اللي كيستقبلوا هاد الناس، تبارك الله ما شاء الله، من مختلف الجنسيات. شوف الاكل المحلي 100%، الكسكس بالدجاج والسفرجل والزبيب والبيض مسلوق. فالاكل المحلي ديال بلادنا حنا كنفتخروا دائما، كنقولوها، شعارنا الخالد: الله الوطن الملك. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كان معكم عبد العالي الهبطي من المنطقة السياحية ديال أقشور، إقليم شفشاون، مرافق سياحي. قطع، يدير الله خير. يلا.